شد خويا شد هايك، وننصحكم اللي باعكم درجيحه ما تصدروش، اشكيو بيه سقات. بربي تصور تكسرت بطفل صغير، اللطف عليه شوش باش يصير فيه. الحمد لله جات بي انا وانا خفيف، خاطر تصير لكم مشاكل عاد وبرا يحب لكم مش باش تسلكوها. حتى شيء يفضل والله. زيد كويس، شوف شوف، قلت حرام التبذير، زيتوا معايا. شوف شو الخيرات، الله والله جو. تعرف خويا بس نزيدوا جمعه اخرى. شهر ربي، قل لي انت يا سي عم الشيفور، شنو هو اللي ترى فيه normal؟ من قبيلة الدخان طالع، تقول لي normal؟ normal. ودي شنو normal؟ كان الميني بيس بتاعك بلعت. الكيران هذا ما عمرهم ما يبلع، هذوما موديل قديم. علاش ما عادش يصنعوا منهم؟ على خاطر ما يخلصهمش، يتلقاه الحكاية من المزوت. normal normal. عم normal، سامحني سامحني، حل حل الكبوت خلينا نعمل نطلع، حل حل. اسمع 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 اسمع، انت يا سي طز حكمه، تلهاب كبوت بحوايجك واطلع اقعد تحت امك. آه يا سيدي، هاك وصلتوا صح سلامات normal. وصلنا d'accord، اما صح سلامات ما ظهرني. قل لي يا عم الشيفور، تو انت en principe وقت اللي توصل كليونات للوتيل ها تبدا خالص من المال ها؟ خالص من عند l'hôtel. اه، اما sûrement الكليونات راهم شيخينك بال pourboire. لا، فما كليونات عسل يشيخوني pourboire، الا ال touristes. ال touristes ما يجيو كل شيء خالص من غادي، ما يعطيو شيء، البلوشي عندهم بلوش. très très bien، حتى انا touriste زاد. امي سامحني، هاني باش نمشي نتفقد حكاية ال réservation. ها امي امي، هاوكا déjà العملة الثانية هذه في l'hôtel. قداه numéro هو؟ قداه؟ استنى. ها الو، اهلا خويا، شنو احوالك يا عي؟ شنو في الثنيه؟ pas trop fatigué يا عي؟ بربي اسمع حقا، بربي سامحني، برحمة الوالد والوالدة وبرحمة اللي ماتلك، سامحني اللي ما عطيتكش pourboire، الله غالب ساهو. ليه يا راجل؟ كيفاه؟ هذا واجب هذا، تعبت معانا والكرهبة وقفت en panne. لا لا لا، وخيان وخيان. اسمع، مالا هوكا توا باش نرجعك منك تجيب لي الفليجه ومني نعطيك ال pourboire. ها normal normal. قل لي خويا السبوعي، ايش ايش هاوكا بابا، شو ال pourboire اللي باش نعطيه للراجل؟ هاوكا باش نحيولك من شعريتك. هاي سيدي خويا. اي جاهوني، وين ماشي؟ تقعد تستنى معايا. انت مش ترجع بعده؟ جو شو اسمك انت يا ولدي؟ محمد لادي. وانا اسبوعي. تحب ترجع بيك محمد لادي؟ اي. اي باباي محمد لادي، فيسع فيسع، امك تعيط لك برا برا، هز اختك وما عادش ترجعوا. تو الجو مش يبدا عاد. شيخ شيخ. اسبوعي، بسم الله على ولدي، شكون ضربك يا بابا؟ لا لا أمي، حتى شيء، ترجيحة بتاع طلعت سقط، ما شدتش حتى درج. انت لاباسه؟ ياك ترى فيا ماني عندي الخفة والرشاقه، هي عملت تك وانا عملت لها ترتق كبريون في الهواء وطاحت واقفة على سقيه. حوطي يا بابا، حوطي يا بابا. صحيتك يا ساسوكي. شنو امي، كليتوا البابوش كل وحدكم ما خليتوليش؟ لا يا بابا، هذوكا فارغين، ما تقوليش ما كليت حتى شيء لتوا. تليت نلعب، نسيت روحي بالحبل باش نموت بالشر. يا بنتي على ولدي، تو نمشي للبيت في ساعة نعمل الكسكروت ونجي. عايشك يا امي. وانت تحب شي حاجة؟ ليه عايشكم يا فضيلة، الحمد لله. او سليد يا سليد يس. سبعود، هاي تهز تشربني حاجة؟ بيبي استنى نوصل له بلي قعدت بالدرجة على ال réception ونرجع لك يا بسبوستي. نعم بابا، بسبوستك عليه؟ ما ريتش روحك كيف فتقت الدرجيحة من بعضها؟ مش مني، درجيحة فجيل. oui تفضل. شد خويا شد. هاي، وننصحكم اللي باعكم درجيحه ما تصدروش، اشكيو بيه سقات. بربي تصور تكسرت بطفل صغير، اللطف عليه شوش باش يصير فيه. الحمد لله جات بي انا وانا خفيف، خاطر تصير لكم مشاكل عاد وبرا يحب لكم مش باش تسلكوها. عسلامة مدام. عسلامة مسيو. واه، مش انت اللي تسربي غادي؟ oui madame، نخدم هوني وغادي، ال secteur هذا الكل تبعني انا. مسيو قلت لي شيشة وقهوة عربي و jus دبز المدام هكا. سامحني خويا راهو بدلنا راينا، قلنا ناخذ دبوزه ماء نقسموها، ما صغيرة بربي. OK monsieur، والشيشه كيفاش تحبها؟ جيراك ولا تفاح ولا كوكتيل؟ لا؟ شيشة زاد لا، راهو كي تشوف راهو مش مني، اما الله غالب نسيت الفلوس في البيت. مش مشكل يا مسيو، مش لازم تدفع فلوس، juste تحط لي numéro البيت على ال ticket وتصحى لي وكاو. شو ما خلص حبه. تخربيشه صغيرة على ال ticket وكاو. هكا هو تقوم من الاول، انا تعرف يا خويا جيب لك الشيشة والقهوة العربي وشيل مرتي دبابس وتبوس دبابة المرة دي كبيرة عند خويا. وانا زدني قزوزه. Tout de suite monsieur، tout de suite madame. خويا عيب نشربوا ولا تشرب حاجة؟ ربي فضلك ممنوع عليه تو وقت service مني. ربي اضربني 5000 على بكيس وجيب لي ticket خربش لك بيها. علاه مسيو؟ تي pour déboire اللي قدي. ربي فضلك gentil gentil monsieur. كونك عزوز. محليك يا سبعونتي كي تعبر. قطع امشي امشي. تفضل حاسك بحاجة؟ Bon خددوش زيد كاس اخر في البندق. لا ميرسي، عايشك يا سواي. هذا كيف انا جيب لي الليد بول وصعف قريبك بتاع قبيلك وكسكروت العزوزتي. علاش ما قلتش يا بنيتي؟ راني عملت لك كسكروت، الخبز قعدت في البيت. ليه مش على حاجة امي فضيلة، اما كريت الاسبوع ياكل جعتي. Bon مالا حتى نحب un club sandwich. OK madame، معناها deux club sandwich. Voilà. خويا يعيشك، انا نحب ساندويتش اما من غير club ما تحطليش. امي خوذ حاجة كل على حسابي. يا خويا ما تقوليش بيك تفندق في فلوسك. يا امي ما تخافش، كل famille تعب كله على البيت تبع السهريه. سارة جيب لي لومينادا وكسكروت. وانا زيدني jus مع الكسكروت. اي tout de suite ها. سامحني تفضل حاجة اخرى؟ ايه ماذا عمل دور على الجماعة، شوفوا مش يابوا ياخذوا اخر وجيب لي اخر بسلك. كلها بالطبيعة مالا. يظهر فيك فرحان بحاجة كبيرة ها؟ يعجبك شي راس العام. تشبيه في بلوش. تعرف زينب خسارة ما خلطتش عليها من الاول انت الراقصه، من كثر ما تشطح مليح ماذا بيا نرشق عليها. انت هاك déjà راشق فيها عينيك. سيدي خويا سيدي خويا تجينا صح قدامك وانت تبدا ترشق عليا هكا. برا يترشق حناكك انت. سبوح هيا ريف فيقة بيك راهو من قبيلة وانت تخزر لها. ايش تبني العبد يا اخي؟ الرقاصه تشطح قدامي وشكون نغزر للفرقة؟ يعجبكشي كرهت ربي عزوزتي راك انت تشطح لي. مش خصتي يا سبعون، اما نحشم من خويا سليمان. محسوب على خوك سليمان درجين اخرين هو يقوم يلوي. انا نلوي امي هاي قوم نروح وين. قوم قعدت فيها السهريه. لميت دبشي سامحوني على الترتار. اش بيك زيد خويا لاباس؟ قل لي اسمعي، في بالك قداش يلزمني نخلص extra على بيتي؟ قداش؟ 850 دينار. اي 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 ولا شحته الكل منك. بالحق والواد تاخذ في بيتك extra، انت خذيت بيت كيفنا. ولا عامله. قل لي كليت وشربت حاجات وقيدتهم على بيتي. حاجات وسكت تهريتهم بالماكله والمشروبات. وين نمشي consommer، اما بلاش راهو نصح في الورقة كاو. انت وليت نخلص على حبايبات، ما حتى جماعة الوتيل ولا فرحوا بيا. الفريجيدير في بيتي انا نفرخها وما يعاودوا يملوها، وما عادوا يملوها. انت حتى شيء يفضل، والله زيد كويس. قلت حرام التبذير، زيتوا معايا. شو الخيرات؟ الله والله جو، تعرف خويا بس نزيدوا جمعة أخرى. والله جو. ثم مشكلة، أمي ويني؟